السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ كنتمنى تكونوا في احسن احوال يا رب. جيت لكم بواحد التشكيلة ديال جليلبات اللي سنة 2026 دارجه على الموضة، شي حاجة اللي هي زوينة. ودائما كنوعدكم كنقول لكم ديما غادي نحط لكم الجديد ودائما غادي توصلوا بالجديد، واللي ما اشتركش في القناة يشترك في القناة باش دائما يتوصل بالجديد فضلا وليس امرا. واللي مشترك في القناة كنقول ليه شكرا خويا ولا اختي، كنقول ليه كنشكرك من القلب. ونخليكم دابا مع بقية الفيديو. انتوما كما كتشوفوا معايا عزيزاتي، كما كتشوفوا معايا هاد الجليبه هادي جات deux pièces، شي حاجة اللي هي خفيفة ومخدومه بنص طاق العقيدات بلديا، طلعت شي حاجة اللي هي زوينة. شوفوا معايا عاوتاني، شوفوا معايا عاوتاني لون اخر، نفس التشكيلة بس اختلاف في اللون، باش كتشوفوا كل لوين كيفاش كيطلع. شوفوا معايا عاوتاني هاد اللوين كيفاش جا. هادو اللي حطيت لكم deux pièces، شي حاجة اللي هي زوينة وانيقه في اللبسه وخفيفين. الناس اللي كيعجبهم الجليبات خفيفين صراحة هما كيطلعوا زوينين. شوفوا معايا عاوتاني بالقميص ديالو، شوفوا معايا عاوتاني هاد الشكل هذا كيفاش جا، صراحة جا هماوي وجا غزال. جلابه د المبره وبالعماره في الكميمات، ومخيطه بنص طوق العقيدات بلديا. شوفوا الشكل كيفاش جا، شوفوا القفيطان عاوتاني كيفاش كيجي من تحت. هاد التشكيلة هادي الصراحة غزاله، تي كتصلح للحضور المناسبات. شوفوا معايا الجليبه كي دايرة، شوفوا معايا القميص ديالها لتحت كيفاش جا حتى هو، الصراحة جات شي حاجة اللي هي زوينة، لا بالنسبة للثوب ولا بالنسبة للون كيفاش طلعت. شحال من واحد كيبغي يخيط شي جليبه اولا كيبغي يخيط شي حاجة كيبقى ديما حاير في اللوين في الثوب. انا دائما كنقربكم من الخياطة وكنقربكم من الثوب. شوفوا معايا عاوتاني هذه كيفاش جات، هي نفس التشكيلة بس اختلاف في اللون. شوفوا عاوتاني القميصات حتى هما كيكونوا مختلفين. شوف العنق كيفاش جا في القميص، بصراحة جا زوين. الجليبه ديال المبره كيصلحوا في وقيته ديال البرد. شوفوا القميص كيفاش كيجي ديالها من تحت، شوفوا عاوتاني الفوقية ديالها كيفاش كتجي، باش كل حاجة كيفاش كتبان في اللبسه ديالها كيفاش كتجي. الصراحة كيجيو زوينين وخفيفين. واللي عجبو هاد التشكيلة اللي حطيت لكم اليوم ما تبخلوش عليا بشي like وشي تعليق يكون زوين باش دائما توصلوا بالجديد. واللي ما مشتركش في القناة يشترك في القناة فضلا وليس امرا. شوفوا معايا الجيبات كيفاش كيطلعوا. شوفوا معايا عاوتاني هاد الشكل هدايا حتى هي ديال المبره، حتى هي ب deux pièces، حتى هي بالقفيطان التحتاني ديالو. شوفوا عاوتاني هاد الفوقية كيفاش كتجي، الصراحة شي حاجة اللي هي زوينة زوينة جات. كل تشكيله حطيت لكم اللوينات ديالها كيفاش كتطلع. شوفوا معايا عاوتاني هاد التشكيلة هادي الصراحة حتى هي جات زوينة. شوفوا المبره ديالها كيفاش دايرة، شوفوا القميص التحتاني بالعماره، صراحة جات زوينة جات. شوفوا معايا عاوتاني هادي الجليبه ديال البرد كيفاش حتى هما كيطلعوا، حتى هما بالعماره في العنق ولقيتات بلديين من الصدق. الصراحة كاع الجليبات اللي تحطوا صراحة كاملين زوينين، كل وحده كتنسيك في وحده. ودعموا لي القناة باش دائما توصلوا بالجديد، واللي ما مشتركش في القناة يشترك في القناة باش دائما يتوصل كل ما هو جديد. شوفوا معايا كيفاش جاو، الصراحة هاد الجليبات جاو فنين، هادو سخونين هكا ديال هاد الوقيته ديال البرد، الصراحة شي حاجة اللي هي زوينة، الصراحة جاو زوينين جاو. شوف كيفاش داير هاد الثوب كيفاش جا حتى هو، الخياطة فيها خفيفة كتجي شي حاجة اللي هي زوينة. كل ما كتكون الخياطة خفيفة كل ما الجلابه كتطلع صراحة زوينة. وكل واحد والذوق ديالو، كاين اللي كتعجبو جليبه خفيفة، كاين اللي كتعجبو الجلابه هكا عامرة، الاذواق كتختلف. شوف كيفاش طلعت هذه، الصراحة طلعوا كيحمقوا، طلعوا الصراحة زوينين غير بالعقيدات بلديين خفيفين صراحة كيجيو غزالين. شوفوا معايا عاوتاني هاد الجلبه كيفاش جات حتى هي، صراحة جلابه كتنسيك في جلابه، صراحة كاملين زوينين جاو. واللي وصلت لهنا وتفرج في الفيديو من الاول حتى الاخير كنقول ليه شكرا شكرا على المشاهدة. خويا ولا اختي كنقول لكم شكرا بزاف، وكنشكر حتى الجالية المغربية سواء داخل ارض الوطن او خارج الارض الوطن. واللي ما مشتركش في القناة يشترك في القناة فضلا وليس امرا، باش دائما توصلوا بالجديد ودائما كنحط لكم الجديد وانتم كتدعموني دائما. وكل ما كنشوف الدعم ديالكم هكا كثير كل ما انا كنزيد نحط لكم دائما الجديد، وشكرا بزاف.